مرحبا بكم. في هذا الفيديو سنتحدث عن موضوع مهم، وهو علاج الشخير أثناء النوم. قد لا يكون الشخير مشكلة خطيرة في حد ذاته، ولكنه يمكن أن يكون مصدر إزعاج للآخرين الذين ينامون في نفس الغرفة، كما أنه يمكن أن يرتبط بمشاكل صحية أخرى. سنتحدث في هذا الفيديو عن عدة استراتيجيات وتقنيات يمكن أن تساعد في تقليل الشخير وتحسين جودة النوم. إذا كنت تعاني من الشخير، فهناك العديد من العلاجات المتاحة. تعتمد أفضل طريقة للعلاج على سبب الشخير. فيما يلي بعض العلاجات الشائعة للشخير. أولاً، فقدان الوزن. فقدان الوزن الزائد يمكن أن يكون علاجاً فعالاً للشخير لدى الأشخاص الذين يعانون من زيادة الوزن أو السمنة، وذلك لأن الأنسجة الدهنية الزائدة في الحلق يمكن أن تؤدي إلى تضييق مجرى الهواء، مما قد يؤدي إلى الشخير. كما وجدت دراسة أن فقدان الوزن بنسبة 10% يمكن أن يقلل من شدة الشخير بنسبة تصل إلى 50%. كما وجدت الدراسة أن فقدان الوزن يمكن أن يساعد في تقليل خطر الإصابة بتوقف التنفس أثناء النوم، وهو حالة أكثر خطورة من الشخير. ثانياً، النوم على إحدى الجانبين. النوم على الجانب قد يساعد في تقليل الشخير لدى بعض الأشخاص، وذلك لأن النوم على الظهر يمكن أن يجعل اللسان يتراجع إلى الخلف ويسد مجرى الهواء، مما قد يؤدي إلى الشخير. إذا كنت تعاني من الشخير، فيمكنك تجربة النوم على إحدى الجانبين لمعرفة ما إذا كان يساعد في تقليل الشخير. يمكنك أيضاً استخدام وسادة إضافية أسفل جسمك للحفاظ على وضعك على الجانب أثناء النوم. ثالثاً، رفع السرير. رفع مقدمة السرير فقط لعدة سنتيمترات يمكن أن يساعد في تقليل الشخير لدى بعض الأشخاص، وذلك لأن رفع مقدمة السرير يمكن أن يساعد في الحفاظ على مجرى الهواء مفتوحاً عن طريق رفع رأسك قليلاً. وجدت دراسة أن رفع مقدمة السرير بمقدار 6 سنتيمترات أدى إلى تقليل شدة الشخير بنسبة تصل إلى 30%. رابعاً، استعمال أدوات خاصة للأنف. تتوافر في الصيدليات لزقات أنفية تسمى شرائط الأنف. تعمل هذه اللزقات عن طريق رفع عظمة الأنف، مما يؤدي إلى فتح مجرى الهواء. يمكن أن يساعد هذا في تقليل الشخير، وقد يخلصك منه تماماً. وجدت دراسة أن استخدام شرائط الأنف أدى إلى تقليل شدة الشخير بنسبة تصل إلى 25%. كما وجدت الدراسة أن شرائط الأنف كانت أكثر فعالية في تقليل الشخير لدى الأشخاص الذين يعانون من انسداد الأنف. خامساً، تجنب تناول المهدئات قبل النوم. إذا كنت من الأشخاص الذين يتناولون المهدئات قبل النوم وبدأ معك الشخير، قم باستشارة الطبيب، فقد تكون المهدئات التي تتناولها هي السبب. في النهاية، الشخير يمكن أن يكون علامة على حالة طبية أكثر خطورة، مثل توقف التنفس أثناء النوم. توقف التنفس أثناء النوم هو حالة تحدث عندما يتوقف التنفس مؤقتاً أثناء النوم. يمكن أن يؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة، مثل ارتفاع ضغط الدم والسكري وأمراض القلب. لهذا، إذا كنت تعاني من الشخير، فمن المهم استشارة الطبيب لتحديد السبب الأساسي للإصابة وتحديد العلاج المناسب. يمكن للطبيب القيام بفحص بدني ويطلب اختبارات للمساعدة في تشخيص سبب الشخير. مثلاً، إذا كان الشخير ناتجاً عن تشوهات في الأنف أو الحلق، فقد تكون هناك حاجة إلى إجراء عملية جراحية لإصلاح هذه التشوهات. أما إذا كان الشخير شديداً أو يسبب مشاكل صحية أخرى، فقد يكون من الضروري استخدام جهاز الضغط الهوائي الإيجابي المستمر.